هتقول لي طب انا ليه اعمل ده كله؟ احنا بقينا في زمن كلنا عمالين نحارب في بعضينا، كلنا بقينا بنجري على مين اللي يفرح الاول، مين اللي يرتاح الاول، كلنا بنجري على مصلحة نفسينا. ليه انا اعمل كده في الزمن الوحوش اللي احنا عايشين فيه ده؟ اقول لك بص، بمعنى صح انت بتعمل كده علشان مصلحتك في الاخر. هتقول لي ازاي؟ اقول لك بمعنى صح، كما تدين تدان، ونقطة من اول السطر. انت لما تيجي النهارده تقول كلمة حلوة لانسان، وتقول له بكلام حلو يزرع فيه الامل، وترسم الابتسامة على وشه، وتخليه بان هو يعني يبقى عنده يقين في بكرة، ان هو يحس ان فيه لسه خير، يحس ان الدنيا يعني مهما كانت الدنيا جاية عليه ان لسه ربنا هيقويه، ان ربنا هيرزقه، ان ربنا لسه فاكره من رغم الذنوب اللي بيعملها، وان حاجات كتير حلوة من الكلام ده كله. ولما انت تبدأ تقول الكلام ده كله تعمله النهاردة، تنام تصحى تلاقي ربنا بعت لك انسان في وقت انت كنت محتاجه. انت ممكن تنام تصحى صحتك وجسمك 100 فل و14، ما فيكش ولا مرض ولا فيك اي عيب، بس حالتك النفسية تحت الارض، مش قادر تقوم تتحرك من على السرير من كتر الخنقة الموجودة جواك. فانت يعني مش قادر تقوم تشتغل، مش قادر تقوم تذاكر، مش قادر تنزل تقعد مع اصحابك على القهوة، مش قادر تعمل اي حاجة من كتر ما حالتك النفسية تحت الارض ومخنوق من نفسك. فيقوم ربنا يبعت لك انسان يقول لك كلام حلو، او مثلا يعمل معاك مثلا موقف معين، ولا يعمل معاك فعل معين يغير مودك في اليوم كله. بدل ما انت مش قادر تنام بدل ما انت مش قادر تقوم من على السرير، تلاقي نفسك بانك انت قمت فزيت جريت مره واحده، نزلت على الشغل، نزلت قعدت مع صحابك، الضحكه ماليه وشك، في سعاده من جواك، في ابتسامه مرسومه على وشك، في حاجات كتير حصلت لك واتغيرت في يومك. ليه؟ بسبب انك انت سمعت كلمه حلوه.